فكبر المحجلاء فوق الساحل وقد
وكانت بالامس في العين اهل
طيري مكتوب الأحرار تصدح حياتي مثل القدرة فوق فردوس قد صار أحمر وبقت أبكي عند المقهى ساعة طيري مكتوب الأحرار فرت عشق قلبي لساعة تبحي وتقدمي أرضا من المعاول يثبت الأرض من صخرة صماء ويرفض النصر من كف عقل فرت عشق قلبي لساعة تبحي وتقدمي أرضا صمّى يقول النصر في عامين حسد يفرى من فوقه سوف يقيد وإذا أهوي في زمن الذبح سينجب تعريفك غدا وإذا أهوي زمن الذبح سيوجب تعريض أرتدي أكفاني بطول الحرير أحس عنقي
ارضي مشتاقا محتقرا دمي من غير من ويكفيها علاجا
انتم يا على طيف الماء فيه لن ترى صافي ملا واحتياجا امة يا على طيف الماء لن ترى ضافي ميلا واحتياجا ها هي الأحزان ربتنا نفوسين أشعلت من ذاتها فيها سراجا ها هي الأحزان ربتنا نفوسين أشعلت من ذاتها نحن إن قزة مأنيسة غيبتنا بسمة استنزفت في نبتها كان في حيض الأسى ريع يغذي غربة نفسي ويكفيها علاجا كان في حيض الأسى ريع أشعلت من ذاتها فيها سراجا ها هي الأحزان ربتنا نفوسين أشعلت من ذاتها فيها سراجا زمن قاسي هو على قاسي صبب الله جرد الغارات وأدى البسمة هم لغاه ليله أشواق صبحه فتاه من سيهواه زمن قاسي وعلى الرأس صبب الغاه جرد الغارات وأدى البسمة هم لقياه ليله أشواق صبحه فتى من سيهواه جرد الفارات وأدى الحسمى هم لقياه ليله أشواق صبحه فتى من سيهواه زمن قاسي وعلى الرأس صبب الله جرد الغارات وأدى البسمة هم لقياه ليله أشواق صبحه فتى من سيهواه جرد الغارات وأدى البسمة هم لقياه ليله أشواق صبحه فتى من سيهواه جرعت انفس اسقاما وارهاقا بغضا وارتقت في فلك الحزن نفوس مثل جنين جرع الانفس اسقاما وارهاقا بغضا وارتقت في فلك الحزن نفوس مثل جنين شربت الاسى دمعا جزيلا وغزيرا فسقاها رقه بقوه لا تتردد شربت الاسى دمعا جزيلا وغزيرا فسقاها رقه بقوه لا تتردد واحمر جحدي يمسها الجهه الداخليه وقرين اللهب إذا
يكفيها التحاق داخليا وقرين لها به اذا ما قد تزوايا لبست انفسنا ثوب اسها تربويا وتمشت في ركاب قائد طه محمد لبست انفسنا ثوب اسها تربويا وتمشت في ركاب قائد طه محمد جرع الانفس اسهاما وارهاقا بغيضا وارتقت في فلك الامن نفوس مثل جلمي شربت ماء الاسى دمعا جزيها وغزيرا فسقاها رقه قوه لا تتردي وحميره جفن يكسوها التهاب داخليا وقرين لها به اذا ضاقت تزوايا لبست انفسنا ثوب اسه تربويا وتمشت في ركاب قائد الله محمد يا زمان بعد وش عندك الايا بشت بدوراتك خلنا ننظر وش تدور ما يأمن الشاه تبدا ساعة وهايا كلها ساعاتك مغرية وفيها غرور يوم اليوم الثاني تذبح بجرة قلايم واللبيب الفاهم عرف بتالي الامور يوم اليوم الثاني تذبح بجرة قلايم واللبيب الفاهم عرف بتالي الامور الزمان فعاله جاير الهضايا شايده احواله متعبه كل العصور استنزفت في نبتها كان في حيض الاسى ريع يغذيه غربة نفسي ويكفيها علاجا نحن ان كف الزمني سلبتنا بسمة استنزفت في نبتها كان في حيض الاسى ريع يغذي غربة نفسي ويكفيها علاجها أمة تحيا على طيف المآسي لن ترى الطافي ميلا واحتياجا أمة تحيا على طيف المآسي لن ترى ضعفي ميلا واحتياجا ها هي الأحزان ربتنا نفوسين أشعلت ذا فيها فيها سراجا ها هي الأحزان ربتنا نفوسين أشعلت من ذاتها فيها سراجا أمة تحيا على طيف المآسي لن ترى ضافي ميلا واحتياجا ها هي الأحزان ربتنا نفوسين أشعلت من ذاتها
زمن راسي وعلى الرأس صب برناه زمن راسي وعلى الرأس صب برناه جرد الغارة وأدى الأسماء هم لقياه جرد الغارة جرد الغارة وأدى البسمة هم لقياه ليله أشوى صبحه فتى من سيهواه زمن قاسي وعلى الرأس صب بلواه جرد الغارة وأدى البسمة هم لقياه ليله صبحه فتى من سيهواه زمن قاسي وعلى الرأس صب بلواه جرد الغارة وأدى البسمة هم قياه ليله صبحه فتى من سيهواه جرع الأنفس أسقما وإرهاقا بغيضا وارتقت في فلك الحزن نفوس مثل جلمايا جرع الأنفس أسقما وإرهاقا بغيضا وارتقت في فلك الحزن نفوس مثل جلمايا شربت ماء الأسى دمع الجزه وغزيرا رفقة قوة لا تتردى شربت ماء الأسى دمعا جزيفا وغزيرا فسقاها رفقة قوة لا تتردى واحمر جفن يكسوها التهاب داخليا وقرين اللهب منه إذا ضاقت تزوايا لبست أنفسنا ثوب أسى تربويا وتمشت في ركاب قائد طه محمدا يا زمان القاسي بعد وش عندك ألايا كشف بتوراتك خلنا ننظر وش تزور ما يأمنك فاهم تخدع ساعة وهايا كلها ساعاتك مغضية وفيها غرور ما يأمنك فاهم تخدع بساعة وهام كلها ساعاتك مغرية وفيها غرور يومي ليه وداني تذبح بكرة قلال واللبيب الفاهم أعرف بتال الأمور الزمان فعال جاي روح هضايا جايدة أحواله متعبة بكل العصور زمن قاسي وعلى الرأس صب بلواه زمن قاسي وعلى الرأس صب بلواه جرد الغارات وأدى البسمات هم لقياه ليله أشوى صبحه أبدار من سيهواه يا زمان القاسي بعد وش عندك ألام كشف بدوراتك خلنا ننظر وش تدور ما يأمن فاهم تخدع بسعة وهايا كلها ساعاتك يا عملي وطلالي نزبع عليك قليل كل بي بالفاهم أعرف بدال الأمور مثل ما نفعل جاي روحة العضية جاي روحة أحوال متعبة بكل العصور يوم وطلالي نزبع عليك قليل جعفريون حيدريون
لابد بالحزم فؤاد قوي ها هنا نحن شعوب متحرك لابد بالحزم فؤاد قوي مارين يبكي ويحكي ثم يبكي لا هبل لا يفوز وهو ذكي مارين يبكي ويحكي ثم يبكي لا هبل لا يفوز وهو ذكي يهزم نار حرقت أقدام الجهل حاولوا إخفاءها
تملك الحلوى فدا كل أروي ويدا الألوي وهو الحرى هدمت عمودهم بالضلع والقتل المدمى يا لها أمادت تنجب أحرارا كثارا هدمت عمودهم بالضلع والقتل المدمى يا لها أم غدت تنجب أحرارا كثارا فبكت الضلع قسرا كسرت حيا توالى وبلقم الخد غدرا فطعت ظلما زوارا فبكسر الضلع قسرا كسرت حيا توالى وبلقم الخد غدرا فطعت ظلما زوارا اخسأوا أولا عصيان في دين محمد وابشروا بالنار له بدأوا تزداد استعارا كلما فعلت كل حردة ضحى لها ثكالا كلما فعلتكم حردة ضحى لها ثكالا لكم اللعن على الأوجاع فاجلوه ثمارا حجل تحيارا على بيت الحسايا ناطر لينحيها عمر أو هيت النساء ضغمتك أستاذة تعمل بحد الفتايا من منك ويا الآخر عن خيام درسايا دينك لشيطانك بعده بأرخص ثمين دينك لشيطانك بعته وبأرخص ثمين هذه أفعالك من يحبها نجسية هذه أفعالك من يحبها نجسية موت في أطماعة وبقلعنا في الزمان فاطمة موجودة في النفوس مقدسة هجمتك يا غالي على بيت الحسايا لا تظلي الحيها عمر او هيت النساء طغمتك استاذه تعمل بهذ الفتايا منك ويا الاخر عالخيانه مدرسه هزمت طاغوتهم بالضلع والقتل المدمى يا لها من غدت تنجب احجارا كثارا فبكسر الضلع قسرا كسرت بيا توالى وبلغم الخد غدرا فطعت من توارى اخسؤوا اول العصيان في دين محمد وابشروا بالنار لا تهدأ تزداد استعارا كلما فعلتكم تتضحى يا هاتكالا لكم اللعن على الأوجاع لكم اللعن على الأوجاع فاجنوه ثمارا حجمتك يا غالي على بيتهم الحسايا لا تظن يمحيها عمر او هيت النسايا طغمتك استاذه تعمل بهذ الفتيان منك ويا الاخر عالخيانه مدرسه دينك شيطانك بعته وانقص ثمايا هذه افعالك من يحبها نجسايا موت في اطماعك وبقلعنا في الزمايا فاطمة موجودة في النفوس مقدسة جعفريون حيدريون ولا أنا لكم في وجداني نفس الجاد وهو الأسري لم ينسى القضية نحن في وجداننا السجاد وهو في قيود الأسري لم ينسى القضية قلب الرأي على رأسي يا زهايا
زاري زاري عن الناس بطلي اميه ويا زهد في بوحه الخمر يكرى ناسيا من خلفه ان الراعيه ويا زهد في بحور الخمر يكرى ناسيا من خلفه هم الراعيه امه تحيا بها السجاد تحيا فهو كنز وحيا بالكنز غنيه نحن في وجداننا السجاد واخوانا في قيود الاسر لم ينسى القضيه هلا برق يا عالم رأسي يا زهاد زاري عن الناس بطلي أمية ويا زهد في بحور الخمر يكرى ناسيا من خلفه أما الراعية أمة تحيا بها السجاد تحيا فهو كنز وحياه